ابو عباس، يا راس الشهر؟ شنو عندك مضحكة؟ انا مثلا يومين تقول لي باكر، ترى ما يصير هيك. هسه واحد من يقدرك هم قدره. راس الشهر الله كريم، بعد قد راس الشهر؟ 3 ايام. هذا هو والله. شوف، وادري بك ما راح تجيبه، راح تقول ما عندي. سهل يا مال ابو ابليس. استلم، هاي خامس مره، ما رابع مرة خابره، يقول لي ما عندي. منين اجيبه؟ محل مصفر، كل شيء مالي. انا اشوف حسين اخوي وقبل فترة باع سيارته، ابى ظل كان فلس عنده، اخذنا واسوق بينا واقول له بعدين اعطيك. احلى شاي ابو سجاد اخوي. حي الله حمادي. شنو اخبارك؟ هذا شايك روحي. بخير، رحم الله والديك. والديك. ايش ابو سجاد؟